اخواتك صاروا بالسيارة، يلا حياتي الحقيهم. okay. جاي انا. okay. شو؟ شو حياتي؟ ما حتغير رايك وتجي معنا؟ يا ريت، بكره عندي محكمة بعد الظهر بلكي بلحقكم. طيب رح قلها للماما لكن انك بكره لحقنا، ما تاخر. أعوذ بالله، وين بدي اتاخر؟ سلمي لي حماتي كثير. bye. بوسي لي اياها، بوسي لي حماتي. تفوت جيب هالعود واطلع على بكير مرن مطربة الأجيال. لولو يا ظالمني، يا ظلمني. هلا هلا بالشريك، اهلا، تفضل تفضل يا شريك، فوت فوت، تفضل تفضل تفضل. bonsoir. bonsoir. كيفك لولو؟ تمام. كيف كل يوم؟ good. اخ شو بدي خبرك يا فادي، حفلة بكرة فولي. شو عم تحكي؟ yes. عن جد؟ ايه ولا كرسي يا فادي، ولا كرسي فاضي. عن جد عم تحكي؟ مثل ما عم يعني رح نبلش نطلع دكة. يا عيني عليك. يا عيني عليك، محلى. يلا كيسك. يلا كيسك، كيسك، كيسكم. كيسك. يلا. ايه. عاطي اليوم شو هذا؟ طيبين طيبين. زيت؟ دخلك وجيه بشرفك. شو؟ ما بقى في يتحمل هالساعة يا اخي، اتفقت انا وياك، قلت لك بدك تدفي الاوضة والا ما بيقعد دقيقة هون. ماشي الحال يا فادي، هلا على الويسكي بتدفع. لك شو شو بدي خبرك يا فادي؟ العالم بس عرفوا انه المطربة لولو رح تحيي السهرة، هب وهب. شو عم تحكي؟ على الباب. يلا هلا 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 هلا. يلا. شو هذا سبيرتو؟ طيبين طيبين. وجيه لا لا وجيه دخيلك، مش قربت، ما في خي ساعة كثير عندك، قوم يا اخي. ولك روق يا خيي، روق. انا مشارتك اذا بتريد، قلت لك دفي يا خي، شتريد دفاية؟ يا خيي ماشي الحال دخيلك، ما اليوم اخر يوم. اليوم اخر يوم بدك تمرضنا؟ ماشي الحال يا اخي، برق لنا اياها. بعرف شو خيي، تعال لا. شو؟ بما انه اليوم اخر يوم، قوم لننزل نتمرن عندي بالبيت، في عندي شوفاج انا. نعم. شو نعم؟ وكارين؟ كارين اخذت الاولاد وراحوا على الضيعة عند ستون. عن جد؟ البيت سدح مدح ما في حدا. لكن يلا يا جماعة يلا. لعند الشريك. لحظة رح تاخذ معك الويسكي. يلا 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 بدي كمان. يلا يلا كيسكو. يلا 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 الله معكم. يلا انا لحقكم بضبضب الاغراض وبلحقكم دغري. يا ظالمني. يا اهلا بلولو، تفضل يا اهلا وسهلا. يا ليلي يا ليلي يا عيني يا ليلي يا ليل. اهلا وسهلا. هلا فيك. يه wow wow، شو هالجو الرومانسي. انا كنت حاسه انك مغروم فيي. لا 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 طولي بالك يا لولو، لا لا بدك surprise. فادي؟ كريم؟ فهمتي غلط، طولي بالك، فهماني غلط. عم لي ناطرني طفل لتجيب وحده على البيت؟ مين هاي؟ مين هاي؟ ولك هيدي يلي رح تكسر لك اسنانك وراسه. لا طولي بالك يا كريم، لا يا عمي هيدي لولو، لولو.